الشرطه. طيب محمد مصطفى بقول له بتمنى ان انا اشوفه بس مش هقول له حاجه اكتر من كده تاني. في اجراءات هتمشوا فيها او في ايه لما تنهي؟ انا مش هسيبها ان شاء الله. ممكن تكلمنا عن شخص؟ طب عد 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 العربيه. طب راجل غلبان لا بتاع سجاره ولا بتاع اي حاجه، راجل طالع من بيته بيصرف على ابوه. انا راجل متجوز وقاعد في بيت لوحدي، وراجل دوت ابوه راجل يعني حالته الماديه ده، فقاعد معاه لسه ما اتجوزش فبيصرف على ابوه، فطالع ياكل عيش. هو قاعد لوحده؟ قاعد مع ابوه. هو قال انه لسه مخلص جيش. اه لسه مخلص جيش. بقاله حوالي ما فيش سنه. هتجوز؟ اه لسه. انا هتجوز امتى؟ احب اوجهها ليه اقول لها الحق. البلطجيه كله بلطجيه حسب الله. لا ما انا بقى اروح يبلطج على الناس. يعني واحد لما يقبض 3000 ونص يعني غير اللي شغال ب 50 جنيه حسب الله ونعم الوكيل فيه.